بشتغل نجارة مع جوزي، ورشتنا في عابدين، بنشتغل في النجارة وفي التنجيد وفي الدهانات. بدأنا بتجديد الموبيليا القديمة، وبدأنا بعد كده حبة حبة نطور من نفسنا. جوزي هو اللي علمني المهنة، يعني وجودي معاه في الورشة هو اللي حببني في المجال وحببني ان انا ادخل فيه. حبيت الشغلانة، حسيت انها فيها حتة فن، لان في الاول كنا بنجدد الموبيليا القديمة، يعني جينا حاجات متكسرة واحنا نصلحها، فده اللي شدني ان انا ادخل اشارك، ان انا يبقى في حاجه مثلا ملهاش قيمه او متكسره وبايظه واحنا نصلحها ونطلعها اجدد من ما هي لسه جديده. يعني بصي، هو في الاول بنتي طبعا هي 10 سنين دي فاهمه ووعي، يعني هي في الاول كانت رافضه ده، وشايفه ايه ماما انت بتعملي حاجات زي الرجاله، ما تشتغليش الشغل ده تاني. بس شويه شويه لما لقيتني بقى في اماكن كتيره بتكرمني، في مؤسسات كتيره بتيجي تديني حافز وشهادات تقدير والحاجات دي كلها، وبقيت اخدها معايا بقى كل ما يكون عندي تكريم اخدها معايا، بقت تبقى فرحانه بيا قوي، ودلوقتي بقت فخوره ان انا بشتغل في النجار. والله التعليقات كانت كتير والمحبطين كانوا كتير قوي في الاول، ويمكن من ابرز التعليقات ديت كان في مره حد دخل لي على الفيسبوك وكتب لي هو انت بتشتغلي نجاره؟ قلت له اه. قال لي طب استاذنك بقى عشان اي مغسل المواعين. فيعني في معناه ان ايه، انزلوا انتوا اشتغلوا واحنا بقى هنغسل المواعين. بصي، ما انا واقفه في الورشه هنا مش واقفه لوحدي، واقفه مع جوزي. زي ما انا واقفه معاه في الورشه هو كمان واقف معايا في البيت. يعني زي ما انا بساعده هنا في الورشه هو كمان بيساعدني في البيت. يعني ما فيش حد فينا رامي الحمل كله على حد، احنا شايلينها مع بعض. هي الست اللي هي شايفه نفسها في مكان هتفضل فيه، انما اللي بتتمرد على المكان دوت، لا انا مش هفضل قاعده في البيت، لا انا هنزل وهشتغل حتى لو هقتحم مجالات ذكوريه زي ما بيقولوا. مش هتحط في دماغها بقى كلام الناس، يعني انت طالما حابه الحاجه اعمليها ومالكيش دعوه بحد. يعني خشي بقلبك كده في اي حاجه وان شاء الله انت قد كل حاجه ان شاء الله. يعني نفسنا نكبر المكان، يبقى في مصنع كبير، يبقى في معرض كبير نعرض فيه الحاجات اللي احنا نعملها. وحققنا في الورشه كتير، لان احنا ما كانش عندنا معدات خالص. في اول سنه جبنا المعدات اليدويه، الحاجات البسيطه. تاني سنه جبنا المعدات الكهرباء بس حاجات صغيره. تالت سنه جبنا المعدات الكبيره. يعني كل سنه بنطور من نفسنا.